دونك غومارك نديرو واحد الغومارك زوينه نخدمو بها لي زيكزارسيس. غومارك لاكس سونترال عندنا لاكس سونترال دان توسور. التوسور لي زيليمون د ريدكسيون ديالو هما U و R. شنو هو لاكس سونترال إلى droite delta de vecteur directeur R, يعني c'est-à-dire en parallèle avec R, et passons par le point P0 tel que يعني واحد لا droite هاد l'axe central هي la droite delta de vecteur directeur R, يعني en parallèle avec R, et passons par le point P0 tel que P0. دابا الإحداثية ديال P0 عندنا O P0 égale quoi égale R produit vectoriel ديال le champ في O على الموديل au carré ou bien R au carré. هذا هما لي كوردوني دو بوين P0. جو بونس هادشي اللي كاين. نسيت واحد الحاجه مهمه، هي لا فاريونت سكالير دان تورسور. شنو درنا هنايا؟ درنا اخر حاجه وهي لاكس سونترال. دونك هادي كان عليا نديرها قبل من لاكس. لا فاريونت سكالير دان تورسور. اش كتعني لانفاريونس سكالير؟ سوا ناخدو هذا التورسور ديالنا ليليمون د ريدكسيون R un torsor هذا un torsor. La quantité I هذه هي l'invariante. Quantité I égale à H égale à R produit scalaire le champ ديال le torsor ديالنا، يعني les éléments de réduction ديالو بيناتهم. Et مالها est indépendante au point O، يعني مكتعلقش بهاد لو بوين O، يعني كيلكو سوا لو بوين اللي حسبنا فيه هاد لو شون كتبقى هاد لا كونتيتي كونستانت. هاد لا كونتيتي اي ابلي invariante scalaire ou عندها واحد السمية واحدة أخرى هي او automoment de torsor. automoment du torsor. فوالا هذا هو لا ديفينيسيون ديال لانفاريونت. دونك دابا الشباب وصلنا لا بارتي الاخرى في الشابيتر ديال لي تورسو، وهي الكلاسيفيكاسيون ديال لي تورسو. يعني شنو درنا؟ اخر حاجه درناها لوبيراسيون سور لي تورسو. دونك دابا 3 اخر حاجه درناها هي لوبيراسيون. دونك دابا 3 classification des torseurs. دونك الكلاسيفيكاسيون ديال لي تورسور. نبداو باول
أول تيب هو glisseur. Glisseur. دونك لو طورسور نمشي نقولو عليه على واحد لو طورسور بأنه ان طورسور glisseur. دونك لي زيليمون ديالو كيما العادة لو شون اي لو فيكتور est un glisseur. Si son invariant scalaire est nul. فاش تكون لانفاريونت سكالير ديالو اللي دوينا عليها دابا فاش تكون نول كنقولوا ان لو طورسور est un glisseur, c'est-à-dire I égale à H U de O produit scalaire R égale à 0 et خاص تكون la résultante différente 0, c'est-à-dire خاص لو مومون هو اللي يكون 0. واحد الغومارك نديروها على لاكس. sur l'axe central. l'axe central اللي دوينا عليه دابا l'axe central d'un glisseur. شنو عندنا يو بي كيساوي 0. علاش قلنا عندنا يو بي كتساوي 0؟ عفوا هنايا هنا في هاد لو برودوي سكالير يكون 0 ماشي ضروري يكون لو شون نول، ماشي ضروري يكون لو شون كيساوي 0. يمكن انهم يكونوا بيربونديكولير، يعني يكونوا متعامد لا ريزولطونس مع لو شون الا كانوا متعامدين راه لو برودوي سكالير ديالهم ما يعطينا 0. داكوغ مي على سور لاكس سنترال فورسيمون لو شون كيكون نول. علاش؟ كار هنا كيلكو سوا بي appartient à delta يعني à l'axe central. علاش؟ حيت عندنا في l'axe central R راها en parallèle avec le champ P. فوالا اي ومن الفوق عندنا ان هادو كيساوي 0 حيت قلنا ان غليسور. علاش قلنا انها كيساوي 0؟ يعني حيت قلنا لو طورسو ديالنا غليسور يعني كتحقق فيها هاد الشرط، وحنا كاينين على لاكس سنترال يعني لو شون مع لا ريزولطونس راهم اون باراليل avec la résultance راها ديفيرون دو 0 حيت حنا في غليسور خاص تكون ريزولطونس ديفيرون دو 0. نجي دابا لو تيب الثاني اللي هو كوبل. انت تنقولوا على ان طورسور لانه كوبل. لو طورسور les éléments de réduction est un couple si la résultance ديالو كتساوي فيكتور نول. صافي هادشي اللي كاين. باش تكون لا ريزولطونس كتساوي فيكتور نول كنقولوا ان لو طورسور est un couple. دابا رومارك عاوتاني بالنسبه للكوبل. remarque كتقول لنا بلي انه il n'existe pas d'axe central pour un couple. واحد لو طورسو فاش يكون كوبل يعني لاكس سنترال نيكزيست با، يعني ما عندوش لاكس سنترال. دونك الشباب كنكونوا سالينا الشابيتر ديال لي طورسور مع الرابيل ماتيماتيك اللي كان قبل. دونك ان شاء الله نتشوفوا في الشابيتر الثاني اللي هو السينيماتيك دو سوليد ان شاء الله. مع السلامه.